هلو. جاية النهاردة فيديو مختلف لكل اللي سألوني على نظام الشغل في شركة اوريفلام. فجاية اشرحه لكم كده باختصار. احنا الاول اللي ما يعرفش شركة اوريفلام شركة سعودية عمرها اكتر من 50 سنة في البلد المنشأ بتاعتها في السويد. الفرع بتاعها في مصر يعني عمره اكتر من 20 سنة تقريبا، والشركة ليها أكتر من 66 فرع في أكتر من 66 دولة. ليه بقول المقدمة دي؟ علشان عايزة بس أعرف كل الناس إن شركة أوريفلام شركة ليها كيان، مش شركة لسه معمولة امبارح أو شركة من لسه طالعين جديد. لا، شركة ليها أساس، ليها جذور، ليها تاريخ. شركة أوريفلام بتشتغل في إيه؟ بتشتغل في جميع مستحضرات التجميل بس بطريقة آمنة. يعني إيه بطريقة آمنة؟ يعني باختصار كده منتجاتنا كلها منتجات طبيعية 100%، ما فيهاش أي كيماويات تضر بشرتك أو صحتك. طبيعة الشغل في الشركة عبارة عن إيه؟ إحنا عندنا الشغل بكل بساطة منشق لجزئين. جزء منه مبيعات وجزء منه تدخيل أعضاء. جزء المبيعات ده ان انتي بتاخدي الكتالوج تعرضيه على اصحابك، على قرايبك، على جيرانك. انتي بتاخدي احتياجاتك ايا كان. انتي ليكي جزء مبيعات اللي هو شغل انتي بتاخديه من الشركه، منتجات انتي بتاخديها من الشركه. ده لو انا بتكلم على نظام البيزنس. طب هو انا كل شهر لازم اخد منتجات دي؟ لو انتي شغاله بيزنس او لازم كل شهر على الاقل تعملي طلبيه ب 100 نقطه. ايه بقى ال 100 نقطه دي؟ ال100 نقطة دي بكل بساطة عاملة كده زي البونص الشركة بتديهولك على أي منتج انت بتسحبيه من الشركة. الجزء التاني هو تدخيل أعضاء. زي ايه؟ أنا دلوقتي مثلا اشتركت في الشركة، أنا كارين. خلي بالكم معايا كده في نموذج أنا عاملاه مصغر كده، كنت بشرح عليه لبنات معايا في الفريق. بصوا النموذج ده نموذج مصغر. هفترض اني انا اللي واقفه فوق، انا سجلت عضويه في الشركه. العضوية دي بمجرد ما انا سجلتها خلاص انا بقيت عضوة في الشركة، ليا كل امتيازات الشركة. طيب ايه بقى امتيازات الشركة؟ هنتكلم عليها بعدين. اول حاجة دلوقتي انا دخلت في الشركة، دخلت 5 اعضاء تحت الكود بتاعي. دخلت مثلا ابن عمي وابن خالي وبنت خالتي وكده يعني، وجارتي وصاحبتي. خلاص، جت عنايات دي بنت شاطرة جدا، فقالت لي إيريني أنا عايزة أشتغل معاكي بيزنس. فهمتها فكرة البيزنس، فراحت مدخلة عضويتين. طيب جت مثلا فتكات مثلا شاطرة جدا، راحت مدخلة 3 أعضاء. طبعا الولدين قالوا لي لا احنا بقولك ايه، احنا نشتغل ناخد برفانات رجالي، ناخد نزولات عرق، حاجات كده اللي هو بينا وبين صحابنا، واحنا هنعمل سبوبه لنفسنا. خلاص بقوا يشتغلوا كل واحد فيهم بقى يعمل 100 نقطه بتاعته بس. جت مثلا فتكات راحت مدخله عضوه، يعني انا عندي واحده مدخله عضوتين، واحده مدخله 3 اعضاء، واحده مدخله عضوه. طيب جت من العضويتين اللي عنايات مدخلاهم، في واحدة فيهم قالت انا عايزة اشتغل، او قالت لعنايات بقى ان هي عايزة تشتغل، فعنايات اقتنعت ان هي تعمل فريق عمل، راحت مدخلة واحدة، وهكذا وهكذا. طبعا هو ده كل ده كده زي ما بيقولوا ايه، انا كده جذع بتاع الشجرة وبيطلع مني فروع كتير. دي كده منتهى البساطة فكرة الشغل في اوريفلام. بدخل اعضاء. طب بدخل اعضاء ليه؟ لان هو انا مش مطلوب مني غير 100 نقطه بس. بس عشان تطلعي في مستويات الشركه لازم يبقى عندك نقط كتير. يعني انا عندي مثلا في مستوى اسمه دايركتور ده هو يعني مستوى 21%. عشان تطلعي مستوى دايركتور 21%، ده انت عايزه بالظبط على الكود بتاع الشجره بتاعتك، انت عايزه تجمعي حوالي 10,000 نقطه. ايه ده 10,000 نقطة؟ ايه انت بتهزري؟ هعمل ايه ده كله؟ هو ده اللي انا بتكلم فيه. ليه بقى؟ لان هنرجع تاني للنموذج ده. انا لما بدخل بعمل 100 نقطة بس، مش مطلوب مني غير 100 نقطة بس. بعملها بقى احتياجات شخصية، اعملها مبيعات، اعمل صفحة على الفيسبوك واروج، اعمل جروب على الواتساب واضيف صحابي. انا حرة اجمع ال 100 نقطة زي ما اجمعهم كل شهر، مش مطلوب مني غير ال 100 نقطة بس. طيب انا عملت 100، ولما دخلت ال5 كل واحد فيهم عمل 100، اذا هنا بقوا 500.
وانا عامله 100، فبقى مجموع النقط عندي كله 600. ليه؟ لان الخمسه دول لما كل واحد عمل 100 صبوا عندي انا في الاخر، وبقيت انا في 500 نقطه معمولين تحت الكود، وانا كمان عامله 100، فبقيت 600 نقطه، يعني مستوى 6%. مستوى 6% ده المكافأة بتاعته بتبدأ من 275. تمام؟ طيب ايه ده 275؟ يعني انا اعمل كل ده واهري مع نفسي لا، ما هو حضرتك انت بتكوني 5، وبعد كده من ال5 دول انت بتطلعي اللي عايز يشتغل منهم، وهكذا. وطبعا احنا ما بنقفش على ال5، ما بنقفش على ال10 اعضاء، ما بنقفش على ال100 عضو، ما بنقفش على 500 عضو، ما بنقفش على كل الاعضاء دي. ليه؟ لان انت طول ما انت شغاله شغلك الاساسي ان انت تعملي شجره كبيره جدا من الاعضاء، ان انت كل الاعضاء دي ما زادت، وكل ما واحد عمل طلبيه ب100 نقطه، كل ده بيصب عندك انت في الاخر كده، بتعملي النقط بتاعتك وبتوصلي لمستويات اعلى. طيب ريني كلمينا بقى عن المستويات والمكافئات، وكل مستوى كده عايز كام نقطه يعني. طيب بصوا معايا كده على الجدول ده، عندي مستوى 3%. مستوى 3% ده يعني يبدأ من 200 نقطة. أول لما أعمل 200 نقطة أنا كده وصلت مستوى 3%، باخد مكافأة 60 جنيه. خلاص. طيب عندي مستوى 6%، وده سهل قوي ان انا اوصله، لمجرد ان انا ادخل 5 اعضاء تحت الكود بتاعي، كل واحد يعمل 100 نقطة. احتياجات شخصية بقى، مبيعات زي ما انا قلت. المهم ان انت تعملي دخلي 5 اعضاء يشتغلوا، كل واحد يعمل 100 نقطة، توصلي 6%، المكافأة توصل على طول 275. عندنا كمان مستوى 9%. مستوى 9% يعني 1200 نقطة، المكافأة بتاعته بتبدأ من 850. طيب يعني لو انا المستوى ممكن يقف معايا على نقطة، ممكن يقف معاكي على نقطة. عشان كده بنقول ما تستهونيش بأي حد يدخل ويسجل عضوية معاكي. تأكدي ان اللي هيدخل ويسجل عضوية معاكي لو طلب علبة كريم ب5 نقط، 5 نقط دول ممكن ينقلوكي من مستوى لمستوى. فما تستهونيش ابدا بموضوع الاعضاء اللي بيدخلوا معاكي، سواء هم احتياجات شخصية سواء هم شغل. طيب عندنا مستوى 12%، بيبدأ من 2400 نقطة، بيوصل المرتب بتاعه بيبدأ من 1770 جنيه. مستوى 15% من 4000 نقطة، المرتب بتاعه 3945 جنيه، بيبدأ من كده. 18% 6600 نقطة، بياخد 5800 جنيه مرتب. طيب 21% ده لازم يبقى فيه 10,000 نقطة. وطبعا من أول هنا بتبدأ المستويات تتغير. ليه؟ عندنا دايركتور وجولد دايركتور وسافاير دايركتور، عندنا مستويات كتير قوي أعلى. بس الفرق بقى إن هنا أنا لما بقرر المستوى دوت 6 شهور متتالية، لو أنا محققة لقب الدايركتور في شهر يناير لازم اكمل عليه لغايه لما اوصل شهر يونيو، عشان خاطر اخد مكافاه غير بقى مكافئتي. يعني انا مكافئتي اصلا بتبدا من 3110، ده المكافاه بتبدا كده في المستوى بتاع الدايركتور. طب بس كده؟ لا، ده انت بتاخدي شيك كمان كانه زي حوافز كده. الشيك ده ب$1000 بتاخديه مكافاه كده على مكافئتك اللي بتنزلك في الشهر. طيب هما دول بس يا ريني المستويات والفلوس والشغلانه؟ هما دول بس خلي بالك انت في حاجات كتير قوي بتاخديها اول ما بتسجلي عضويه. اول حاجه بتاخدي برنامج ترحيبي على مدار 3 شهور. الشركه بترحب بيكي معانا، بتقولك اهلا بيكي معانا في الشركه، ليكي برنامج ترحيبي على مدار 3 شهور. وهو ان انت لو عملتي ال100 نقطه بتاعتك على مدار ال3 شهور ليكي هدايا معينة قيمتها بتوصل لأعلى من 1500 جنيه، انت بتاخديها يعتبر ب150 جنيه بس، وبالتقسيط. يعني ايه بالتقسيط؟ يعني كل شهر بيبقى ليكي هدية معينة، الهدية دي قيمتها تتراوح من 500 ل 700 جنيه، انت بتاخديها بمبلغ رمزي جدا جدا جدا. تيجي الشهر اللي بعده عملتي 100 نقطة وهكذا. ده برنامج ترحيبي، تاخدي هدايا قيمتها اكتر من 1500 جنيه، يعتبر ب150 جنيه. ايه تاني؟ عندنا هدية اسمها هدية الفي اي بي. هدية الفي اي بي دي طبعا انا واحدة شاطرة دخلت عملت جروب على الواتساب، عملت جروب على الماسنجر،
عملت جروب على الفيسبوك نفسه، عملت جروب على الانستا، من هنا ومن هنا ومن هنا جمعت طلبيات كتير، وبدل ما اعمل 100 نقطة عملت 300 نقطة. 300 نقطة دول خلي بالك بينزلك عليهم هدايا ب120 جنيه تقريبا. الهدايا دي برضو بتبقى قيمتها اكتر من 1500 جنيه، بتاخديها ب120 جنيه بس. بتاخديها الخطوة الأولى بتاخديها على 150 نقطة. أول ما بتعملي الكود بتاعك بيعمل 150 نقطة بتاخدي هدية VIP. بتكملي مثلا 50 نقطة تاني، عملتي ترابيزة صغيرة وكملتي 50 نقطة تاني، فبقى مجموع النقط بتاعك على الكود بتاعك الشخصي 200 نقطة، فبتاخدي هدية تاني مجانية. جيتي عملتي طلبية تاني صغيرة ب50 نقطة، يلا خدي هدية. عملتي طلبية تانية ب50 نقطة، فبقى مجموع النقط بتاعتك على الكود بتاعك بقى المجموع كله 300 نقطة. إيريني بس هي اللي عاملاهم. يا سلام، كل دي هدايا هاخدها؟ كل دي هدايا تاخديها. كمان تكريمات وسفر جوه مصر وبره مصر، غير الحفلات والتكريمات في احلى الفنادق في مصر، يعني في مصر كلها. ما اقدرش اقول في القاهره بس، لان في بيبقى في تكريمات اوقات في شرم وفي الغردقه وفي احسن الفنادق هناك. كمان انت عندك سفر بره مصر، اوقات تركيا، النمسا، السويد نفسها، لبنان. ناس كتير قوي سافرت، ناس كتير قوي خدت شيكات، ناس كتير قوي كرمت تكريمات في احلى الفنادق. ويا سلام بقى على روح التكريم وانت طالعه كده وبتتكرمي، وكل ده من ايه؟ من شغل انت عاملاه وانت قاعده في البيت. جربي اشتغلي معايا، صدقيني مش هتندمي. الشغل بسيط قوي، مجرد ان انا بدخل اعضاء، مجرد اني انا بجمع نقط على الكود بتاعي، واشجع الاعضاء اللي انا بدخلهم ان هم يشتغلوا بيزنس، عشان لما هم يشتغلوا بيزنس هم هيكبروا الشجرة بتاعتي وبتاعتهم، وهم هيقبضوا وانا هقبض. طرق تدخيل الاعضاء بسرعة شديدة جدا. عندنا طريقتين احنا بنعتمد عليهم، دول طريقتين اساسيين. اول حاجة معارفي وصحابي وجيراني وقرايبي، كل دايرة معارفي بكلمهم على ان هم يعملوا عضوية في الشركة. بصت عليهم واحدة واحدة، يعني كلهم عملوا عضويات. اجيب منين؟ هم يجيبوا لك صحابهم، يرشحوا لك صحابهم وقرايبهم. يعني معارفك اللي انت دخلتيهم وعملت لهم عضوية في الشركة، خليهم هم كمان يشتغلوا ويدخلوا قرايبهم وصحابهم وجيرانهم وكل الناس. كده انت شجرتك بتكبر. طيب خلصنا من كل دول، وكل دول عملوا كل حاجة. إيريني أنا يعني خلاص فرمت الشجرة وفرمت صحابي وفرمت جيراني وفرمت كل الناس، مفيش حد تاني هيدخل. طيب ادخلي بقى على الطريقة التانية. ايه هي الطريقة التانية؟ طريقة اعلانات. يعني ايه اعلانات؟ اعلانات على الفيسبوك. طب ايه يا ريني الاعلان ده؟ اولا انا بمدك بطريقة الاعلان، بفضل وراكي لغاية لما الاعلان يظبط معاكي. تاني حاجة بتغيري من طريقة الاعلان، مرة مطلوب بنات للعمل في شركة سعودية، مرة مطلوب بنات للعمل في شركة أجنبية، مرة مطلوب سيدات وبنات للعمل من البيت، وهكذا. تبدأي تنزلي إعلانات زي كده، وتدخلي تقنعي الناس بأن انتي تعالوا واعملوا عضوية في الشركة، وهكذا. تبدأي على جروبات المامز، جروبات الواتساب اللي انت مشتركة فيها ايا كان وتفر هي بتاعت ايه، كل الجروبات اللي انت مشتركة فيها على الفيسبوك وبالذات المفتوحة للإعلانات تنزلي عليها إعلانات، وتفضلي مستمرة بنفس الطريقة دي لغاية لما شجرتك تكبر، وبرضو ما بتوقفيش، بتكملي. شغلنا سهل جدا جدا جدا، بس محتاج صبر. انت قاعدة في البيت متعمليش حاجة، فرصة الشغل اللي جايالك دي على طبق من فضة وانت بتخسريها وبترفضيها عشان خاطر بتقولي لا مش هقدر، لا مش هعرف، لا ماليش معارف. صدقيني كلها حجج، لكن لو حاولتي ممكن تعرفي وممكن تبقي اشطر من إيريني كمان. اشوفكم على خير. ده كان فيديو صغير بنشرح فيه طريقة العمل وطريقة الشغل وطبيعة الشغل في أوريفلام. صدقوني الشغل بسيط جدا، عايز حد عنده صبر، عايز حد عايز يتعلم بجد، عايز حد عنده طموح بجد. كانت معاكم ميني من شركة أوريفلام. باي باي.